صباح الفل. كأس العالم خلاص على الأبواب، على الرغم إن في جولة ما زالت بتتلعب في الدوريات الخمسة الكبرى، هتبدأ من النهارده وتنتهي يوم التلات، إلا إن الموضوع الشاغل دلوقتي هو كأس العالم واقترابه. خلاص فاضل أقل من 10 أيام على بداية كأس العالم، وخلاص قوائم كل المنتخبات ابتدت إن هي تنزل، أو حرفيًا أغلب المنتخبات المشاركة في كأس العالم قائمة اللاعبين اللي هيشاركوا نزلت، فكده ده ساب لنا فرصة إن إحنا نعرف إن إحنا نتوقع ونحدد ونشوف مين هي المنتخبات المرشحة لكأس العالم. أنا النهارده مش جاي إن أنا أتكلم كل مجموعة هيصعد منها مين ومين مش هيصعد والكلام ده كله، لأن في الأغلب الحاجات دي بتبقى واضحة، بمعنى إن في منتخبين في كل مجموعة بيبقوا أقوياء جدًا بالنسبة لباقي المجموعة، فمسألة إن هم ما يصعدوش هتبقى حاجة مفاجأة وهابقى باهبد لو قُلت إن أنا ممكن أتوقعها. فأنا جاي النهارده أتكلم عن ال4 منتخبات المرشحين ولكن على قوانين الفيفا، بمعنى إن أنا مثلًا مش هاجيب لك ال4 منتخبات دول 2 منهم من نفس المجموعة، أو المجموعة A وB هاحط لك منهم 3 منتخبات والكلام ده، لإنه على الأقل هيتقابلوا مع بعض في دور ال8 وفريق منهم هيطلّع الفريق التاني. فأنا النهارده جاي أكلمك عن ال4 منتخبات المرشحين للفوز بكأس العالم، واللي من وجهة نظري دول هيبقوا الأطراف بتاعة نصف النهائي، وهاقول لك برضه ليه المنتخبات القوية التانية أنا استثنيتها من الكلام ده، أو استثنيتها من الوصول لنص النهائي. من وجهة نظري ال4 منتخبات المرشحين إن هم يبقوا أطراف نص النهائي هم كالتالي: الأرجنتين والبرازيل والبرتغال وإنجلترا. هاتكلم عليهم طبعًا، بس الأول أقول لك ليه ما اخترتش توب 1 من المنتخبات القوية التانية. عندك مثلًا منتخب ألمانيا، فهو أصلًا مستواه متدني الفترة دي. هانز فليك مدرب ممتاز وممكن نشوفوا منهم كأس عالم قوي جدًا، ولكن أنا ما اتوقعش إن هم هيوصلوا لمرحلة نص النهائي. عندك على الجانب التاني منتخب هولندا. هولندا قوته ابتدت تقل شوية عن كأس العالم اللي فات. كأس العالم اللي فات هو كانت الذروة بتاعة الجيل الذهبي لمنتخب هولندا، لكن عندك السنة دي واحد زي لوكاكو لسه راجع من إصابة ومستواه سيء جدًا، واحد زي إيدن هازارد بقى له أكتر من سنتين ما بيلعبش في ريال مدريد ومستواه سيء جدًا، ألدرفيرد وفيرتونخن ابتدوا إن هم خلاص ما بيلعبوش مع المنتخب وتقريبًا يعتبروا اعتزلوا أو خلاص بيبطلوا كورة، فالمنتخب مستواه قل بشكل كبير عن النسخة اللي فاتت. نروح بقى على أسبانيا. أسبانيا بتلعب كورة حلوة جدًا مع لويس إنريكي، ولكن قلة الخبرة هي اللي بتخلّيني ما ارشحهاش إن هي توصل لدور زي الدور نصف النهائي، بمعنى إن لاعيبة أسبانيا أعمارهم كلّهم قليلة، ما عدا لاعيبة قليلة جدًا هي اللي خبرة، بتتمثل مثلًا في واحد زي سيرجيو بوسكيتس، في مهاجم زي ألفارو موراتا انضم، دول هم عناصر الخبرة، لكن باقي اللعيبة وخصوصًا وسط الملعب اللي بيتمثل فيه جافي وبدري، فهُم كلّهم ما عندهمش خبرة ولا في كأس العالم ولا في المسابقات الكبرى ولسه صغيرين في السن، فأعتقد ده هيبقى عامل إن أسبانيا هتخرج قبل ما توصل لنص النهائي. عندك برضه هولندا. أول حاجة إن هولندا لازم هتصطدم بفرقة من الفرقتين، إما الأرجنتين أو البرازيل، ولو اصطدمت بأي فرقة من الاتنين فهم هيطلعوها. تاني حاجة إن أنا شايف إن هولندا قوية، هولندا في التصفيات وفي اليورو وفي الكلام ده كله كانت بتلعب بشكل كويس، ولكن أنا من وجهة نظري مش شايف إن هولندا ممكن تروح بعيد السنة دي. وأخيرًا وليس آخرًا وهو فرنسا، بطل كأس العالم 2018. ليه أنا مش مرشح فرنسا إن هو يوصل لنص النهائي؟ أولًا عشان كلنا عارفين لعنة الفائز ببطولة كأس العالم اللي بقى لها كام نسخة، إن هو ممكن أصلًا يخرج من دور المجموعات، ولكني مش متوقع كده للمنتخب الفرنسي، كمان عشان هم خاسرين 2 من أهم 5 لعيبة في المنتخب في آخر 5 سنين، وهم نجولو كانتي وبول بوجبا، حرفيًا دول رمانة الميزان في الفرقة وهم أساس نص الملعب، وهم كانوا أحد أكبر الأسباب للتتويج بكأس العالم 2018. فأنت أمّا تخسر تقريبًا نص ملعبك الأساسي كله المتمثل في واحد زي بوجبا وواحد زي نجولو كانتي، فأنت خسرت حوالي 30% من قوتك. عودة كريم بنزيما حاجة مهمة جدًا وهو أفضل لاعب في العالم حاليًا، ولكن نص الملعب من وجهة نظري هو أهم نص في أي فريق، أو أهم خط في أي فريق. في ناس يقولوا لك الهجوم، في ناس يقولوا الدفاع، أنا من وجهة نظري شايف إن طول ما أنت مسيطر على نص الملعب، طول ما أنت مسيطر على مجريات اللقاء كاملًا. بقى لل4 منتخبات اللي أنا رشحتهم إن هم يوصلوا لنص النهائي، وهم المتمثلين في المنتخب الإنجليزي ومنتخب البرازيل ومنتخب الأرجنتين ومنتخب البرتغال. هتقول لي طب ليه منتخب إنجلترا مرشح إن هو يوصل نص النهائي؟ هاقول لك والله ما أعرفش، بس هو لحد ما يوصل لنص النهائي هيكون لعب كام ماتش؟ 3 في المجموعات وماتش في دور ال16 وماتش في دور ال8، يعني 5 ماتشات. في ال5 ماتشات دول هم هيتحسب لهم فيهم حوالي 4 ضربات جزاء، ليه برضه ما حدش يعرف. والجون الخامس والسادس هيجيبهم 2، واحد هاري كين وواحد ماجواير، الاتنين من كورنرات بعد الدقيقة 85. ده المستوى اللي احنا عارفينه لمنتخب انجلترا. ساوث جيت بينزل يخنق اللعيبه، بيعتمد على تكفير المنافس حرفيا، ان هو يخنقه وتروح تلاقي كورنر هوب هاري كين براسه جون او ضربه جزاء جون.
فهم هيصعدوا من المجموعات ب9 نقط بنفس الطريقة، هيطلعوا من دور ال16 ومن دور ال8 هيصعدوا للأدوار المتقدمة بنفس الطريقة برضه. إنجلترا كل الماتشات اللي هتكسبها 1-0، مش هتكسب أكتر من كده، أيًا كانت مين الأساسيين وأيًا كان مين الاحتياطيين وأيًا كان مين المنافس، هي دي الطريقة الوحيدة اللي من وجهة نظري إنجلترا هتكسب بيها. نخش بقى على الفريق اللي بعده، الفريق اللي بعده وهو منتخب البرتغال. منتخب البرتغال لو استثنينا وجود كريستيانو رونالدو وإن هو هيبقى آخر كأس عالم ليه، ودي على فكرة حاجة هتدّي رفعة معنوية جامدة جدًا لزملائه في الفريق، إن هم هيبقوا عايزين إن كريستيانو يقدر إن هو يحقق كأس العالم، غير أصلًا إن كريستيانو كلنا عارفين إن هو شخصية تنافسية، بيحب التنافس وحلمه كأس العالم، زي ما حلم كل لعيبة العالم كله إن هم يتوجوا طبعًا بكأس العالم، ولكن كريستيانو وميسي ده آخر كأس عالم ليه، غير أصلًا إن الناس كلها بتتمنى إن هي تشوف البرتغال والأرجنتين في النهائي، وده فعلًا هيبقى أحسن نهائي في تاريخ كرة القدم عمومًا، ولا هييجي زيه ولا جه زيه قبل كده. بس أنا من وجهة نظري إن منتخب البرتغال فعلًا منتخب قوي جدًا، كل عناصره بتلعب في أندية من الtop level. آه، في شوية لعيبة في المنتخب قليلين الخبرة شوية، ولكن في لعيبة تانية عندهم خبرة كبيرة، حصلوا على بطولات كتيرة، أمثال واحد زي كريستيانو رونالدو. كريستيانو رونالدو لوحده هو role model لمعظم لعيبة العالم، فأنت أمّا يبقى معاك كريستيانو رونالدو ومعاك فرقة كويسة، مدرب منتخب البرتغال هو أكثر ما يعيب المنتخب ككل، لأن هو مدرب تعبان أوي، ولكن فعلًا الأفراد الموجودة في منتخب البرتغال تقدر إن هي مش هاقول لك تاخد كأس العالم، بس على الأقل توصل لنصف النهائي، خصوصًا النسخة دي، لإن دي آخر نسخة لواحد من أفضل اللاعبين في العالم وهو كريستيانو رونالدو. نخش بقى على الفرقة اللي بعديها وهو منتخب البرازيل، مما لا شك فيه إن منتخب البرازيل هو أقوى سكواد مشارك في كأس العالم النسخة دي. حرفيًا كل مركز في منتخب البرازيل أنت عندك فيه 3 لعيبة تقدر تبدِّل فيهم، وكلّهم بلا استثناء على فكرة بيلعبوا في أندية من الtop level. بس العيب الوحيد اللي بيعيب منتخب البرازيل النسخة دي، وهو إن عنده فقر كبير جدًا في الظهيرين أو في الباكات، يعني الباك اليمين والباك الشمال أليكس ساندرو ودانيلو وداني ألفيش والناس دي كلّها مش على مستوى باقي الفرقة، ولكن ككل هم أقوى سكواد مشارك في البطولة النسخة الحالية. وإن أنت يبقى عندك عيب في مركز أو مركزين ده لا يقل أي شيء من قوة المنتخب. فمنتخب البرازيل من وجهة نظري هو واحد من المرشحين مش للوصول للمربع الذهبي ولكن للفوز بكأس العالم الموسم ده، خصوصًا إن اللعيبة كلها فايقة، نيمار راجع لمستواه تاني، حتى اللعيبة الصغيرة متألقين تألق غير عادي الموسم ده. فأنا شايف إن منتخب البرازيل مرشح بقوة للفوز بكأس العالم. ونيجي بقى لآخر منتخب وهو حباية الكريز وهو منتخب الأرجنتين. أنا مش عايز أقول لك إن لو منتخب الأرجنتين قدر إن هو يتوّج مع ليو ميسي ورفاقه بكأس العالم، دي هتبقى أكبر نتيجة مرضية في نسخة من نسخ كأس العالم في التاريخ. ليه بقى؟ لإن سواء أنت بتحب كريستيانو رونالدو، بتحب ميسي، ما بتحبش ميسي، برشلوني، مدريدي، أيًا كان إيه الفريق اللي بتشجعه، ما أظنش إن في أي مشجع كروي هيبقى زعلان ولو بنسبة 5% بس من إن واحد زي ليو ميسي يتوّج أو يختتم مسيرته الكروية بالتتويج بكأس العالم. أنا مثلًا واحد باشجع مانشستر يونايتد، يعني تشجيعي كله منصب على إنجلترا، في ماتشات الكلاسيكو باميل أكتر لإن أنا أشجع ريال مدريد، وباحب كريستيانو رونالدو جدًا، ولكن مستحيل أزعل من إن واحد زي ليونيل ميسي هيقدر إن هو يتوّج بكأس العالم، بغض النظر طبعًا إن أنا باحب ميسي وأي حد بيحب كرة القدم لازم إن هو يحب ليونيل ميسي. فأنا من وجهة نظري الأرجنتين مش كسكواد ولكن كروح فريق وكرغبتهم في إن هم يحققوا البطولة دي لواحد زي ليونيل ميسي، واحد من أعظم اللاعبين في التاريخ إن لم يكن أعظمهم، ومما لا شك فيه إن ميسي لو قدر إن هو يتوّج ببطولة كأس العالم ما حدش هيقدر يفتح بُقّه لمّا تُقف قدّام أي حد من مشجعين كرة القدم وتقول ليونيل ميسي هو أفضل لاعب في التاريخ، بلا استثناء، ما حدش هيقدر إن هو يقف قصادك. وحتى لو ميسي ما قدرش إن هو يتوّج في البطولة دي، فأنا من وجهة نظري هو أفضل لاعب في تاريخ كرة القدم بلا استثناء. ولكن من وجهة نظري أنا شايف إن الأرجنتين أحد أفضل المرشحين جنب منتخب البرازيل للفوز ببطولة كأس العالم الموسم ده. أولًا لإن التشكيلة اختلفت كتير جدًا والأسماء اختلفت كتير جدًا عن كأس العالم 2018، سواء على مستوى الأسماء إن في لعيبة جديدة انضمت للمنتخب، أو على مستوى الخبرة، بمعنى إن اللعيب اللي كان جاي صغير مش عارف إن هو يركّز لسه ما عندوش خبرة، الناس دي بقى لها 4 سنين بتلعب في فرق top level في أوروبا، خدت فرقة أكبر، وكل اللعيبة حرفيًا كاتفين ومتجمعين والكلام ده ظهر في تصريحات لعيبة كتير جدًا زي رودريجو دي بول خط نُص فريق أتلتيكو مدريد وزي إيميليانو مارتينيز حارس فريق أستون فيلا، وقالوا إن هم حلم حياتهم مش إن هم يتوّجوا بكأس العالم لنفسهم، بل إن هم يتوّجوا بكأس العالم من أجل ليونيل ميسي.
طبعًا كلّنا عارفين وشُفنا سيناريوهات قبل كده إن الروح مش كل حاجة، والروح لوحدها ما تقدرش إن هي تخلّي فريق يفوز ببطولة، لكن الروح مع جودة العناصر تقدر إن هي تخلّي منتخب الأرجنتين يفوز بكأس العالم. في النهاية أنا مش هاتوقّع مين الفريق اللي هيفوز بكأس العالم، ولكن ده توقُّعي لل4 فرق المرشحين لإن هم يبقوا في المربع الذهبي، ولو حبّيت كده إن أنا مثلًا أرتّبهم من حيث القوة مش من حيث توقعي، يعني أنا هارتّب لك ال4 منتخبات دي من حيث القوة، مين الأقوى ومين المرشح الأكتر، مش من حيث أنا متوقع إيه أو أنا نِفْسي في إيه، فهيبقى الترتيب كالتالي: في المركز الأول منتخب البرازيل، في المركز التاني منتخب الأرجنتين، وفي المركز التالت منتخب البرتغال، وفي المركز الرابع منتخب إنجلترا. ده طبعًا على التوقع اللي إحنا قُلناه، مع إن أنا من وجهة نظري شايف إن إنجلترا ممكن يبقى العاشر أو ال11 لإن هو أصلًا عنده لعيبة كتيرة تعبانة جدًا، كفاية إن اللي هيقود خط الدفاع هو هاري ماجواير. بس كده ده كان رأيي وتوقعي في ال4 فرق المرشحين لإن هم يبقوا في المربع الذهبي في كأس العالم قطر 2022، وما تنساش تكتب لي أنت توقعك في الكومنتات. ولو عجبتك الحلقة دي يا ريت تنزل تعمل لايك للفيديو وتعمل اشتراك في القناة، وأشوفك الحلقة الجاية، سلام.